مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. احبتي في الله، السلام عليكم ولادي وبناتي، خوتي وخواتاتي. نطلب من الله تكونوا كاملين بخير وفي صحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم جبت لكم واحد 3 ديال الوصفات عباره عن انتيبيوتيك وفي نفس الوقت علاج لهذا البرد هذا وهاد لا غريب هذه اللي راها مع شتو الجو كي راه داير، يعني ماشي الجو ديال الشتاء وماشي الجو ديال الصيف، يعني وهذا الجو هذا راه يأثر على الصدر ديالنا وعلى صحتنا والاطفال ديالنا. المهم الوصفه الاولى الثوم هي والتمر. الثوم هي والتمر غادي هكا تجيبي الثومه، يعني كاين اللي بغى يديرها خضراء يديرها خضراء، وكاين اللي بغي هكذا يشويها بحال هكذا واحد شويه باش يحيد من هذيك الاخر ديالها. يعني كما تعرفوا الثومه قاصحه في ريحتها وقاصحه في المذاق ديالها، ولهذا ديريها تشويها شويه، يا اما تشويها في مقله بحال هكا، يا اما تحطيها مباشره هكا. ولا الا كانت عندك شي حديده ولا شي شبكه ولا بحال هكا تحطيها هكا. المهم انتي والاخر ديالك يعني الطريقه باش تشويها ليسونسيال انك تشويها. وكانت تجيبي بحال هكا تميرات. المهم انايا غادي غير نوريكم، ما غاديش نكثر هكا، يعني نوريكم الطريقه وصافي. تتخلي هذه تشوى في الساع، ولا ملي تكوني مثلا طيبيها شي حاجه في كوكوط ولا شي حاجه كديريها غير فوق المغطى ديالها. ديك الوقيته اللي راكي طيبي ديريها فوق الاخر ديالها وصافي فوق المغطى، وغادي تحسي بها بحال اللي شويه بدات ترطاب. ها هي راه صافي بدات ترطاب. اللهم صل على رسول الله. غادي نخليها واحد شويه وغادي نتلاقاو باش نوريكم التتمه ديالها. ها هي البنات راه بدات تحيد القشره ديالها صافي. هاني غادي هانتوما تشوفوا هكا. ها شوفوا راه بدات. ومن الاحسن تشوفوا الثومه الحمراء ياكو. غادي تجيبي بحال هكا التمره، الا كانت الثومه هكذا كبيره ما قديتولهاش هكا كبيره، فتحوها هكا في الوسط. هانتوما تشوفوا راه ولات صافي، راه ولات بعدا طابت وبعدا ولات بحال الزبده. ديريها هكا في التمره هكا. وفي الليل ملي تبغي تنعسي حتى تبغيو تنعسوا ولادي وبناتي حتى تبغيو تنعسوا وكولوا شحال ما قديتو، يعني وحده زوج 3، خصوصا الا كنتو دايرين هكذا فارقينهم على النص. ديروا هكا. راه درك بحال اللي راها غير تمره، بحال اللي راها غير يعني تومه وحده، وانا راني معمره بها زوج هكا. صدقوني راها انتيبيوتيك اللي ما قدش غير وحيده، هي وحيده ياكل وحيده بالليل وينعس. ولحقاش باش ديك الريحه ديال الثومه من الاحسن نديروها بالليل. هانتوما تشوفوا بحال هكا، هانتوما تشوفوا كتجي زوينه. وكما قلت لكم ملي كتشوى راه ما كتبانش ريحتها. ان شاء الله درك غادي نوريكم الاخر الزوجه، الوصفه الزوجه ان شاء الله. الوصفه الزوجه البنات ولادي وبناتي عباره عن الزنجبيل، هذا سكينجبير هذا اللي طري، وبيضه بلديه، شويه ديال الحليب. واللي ما عندوش سكينجبير طري بحال هكذا السكينجبير العادي. راني درت الحليب يغلى غير واحد شويه على حساب بيضه، يعني اللي على كل واحد على حساب الاخر ديالو. وواحد شويه ديال سكينجبير، واحد معلقه صغيره مع مراش، معلقه صغيره مع مراش. ها هي حتى يدير هنايا هاد الزنجبيل، يدير شويه يطلق شويه هنايا مع هاد الحليب هذا، بحال الا بغينا نقولوا يغلي هكذا شويه. ونجيب البيضه، ملي نجيب البيضه غير نحلها هكا فوق النار هكا، غير نحلها ونحركها غير شويه. غادي نحركها غير شويه ونحيدها.
صدقوني هاد الوصفه هادي راها كتجي رائعه بالنسبه لهادوك اللي كيكون ضربهم البرد في الاول وكيكون عندهم داك التبوريشه، ولا الا بغينا نقولوا كيحسوا بالاخر، كيحسوا بالبروده. هكا كتجي مدردره، يعني هكذا تجي بحال الماء. ولا بغيتو كاين اللي ما يحملش البيض هكا خضر يزيد يطيبها شويه، فهمتوا؟ كاين اللي ما يحملش البيض خضر يجي يطيبها، ولكن من الاحسن تكون غير هكا دايره، تكون غير هكا بغينا نقولوا جاريه. بالنسبه لهذا الا كنتي حكيتيه هو اللي درتيه تصفيه، من الاحسن تصفيه. يعني كاين اللي ما يبغيش المذاق ديال هاد السكينجبير ياكلو كامل هكذاك بالحبوب. ها نتوما تشوفوا كي كتجي غير هكا، ها شفتوا غير هكا تجي وكتشربيها. يعني هذه اخر حاجه ديريها تاكليها وتمشي تنعسي. هذه صدقوني ولادي وبناتي، صدقوني راها رائعه كما قلت لكم. لا الصدر اللي يكون مع شتو الجو كي راه داير، الصدر ملي كيكون هكذا يعني فيه واحد شويه ديال الكحه، ولا تحسي بصدرك مجروح ولا شي حاجه، هذه راها رائعه. اللي بغى يزيد معها شويه ما قدش يسرطها هكا يزيد معها شويه ملحه، كاين اللي كيزيد معها شويه عسل، كاين اللي يزيد معها شويه زيت الزيتون، يعني لكم الاختيار. وكاين اللي ياكلها غير هكا غير عاديه هكا كيشربها راه هكا تنتكل هكذا عاديه، راها غزاله كما قلت لكم. البيض البلدي والزنجبيل ولا سكينجبير راها رائعه بمعنى الكلمه. يعني غير ديروها وغادي ان شاء الله غادي ترحموا عليا كما كنقول دائما. غادي نشوفوا الوصفه الثالثه. بالنسبه للوصفه الثالثه ان شاء الله غادي تكون عباره عن العسل الحر. هانتوما تشوفوا ما شاء الله راه العسل الحر 100% ان شاء الله. الليم ولا الحامض، كاين اللي يقول له الليم وكاين اللي يقول له الحامض. والثوم 4 ديال الفصوص ديال الثوم يكونوا حمر. اللي ما عندهاش الحامض تقدر دير الخل الابيض. هنا عندي ديال الاخر ديال الحامض ولا الخل الابيض، المهم اللي عندكم. هاد الوصفه هذه كي غادي نديروا لها، غادي نجيبوا نص كاس بحال هكذا، نص كاس ديال العسل مع 4 ديال الفصوص ديال الثوم مع نص كاس ديال الحامض ولا ديال الخل. الا ما كانش عندكم، الا عندكم مشكل ديال المعده يعني كضر يضركم الحامض، غادي ديروا غير ربع كاس ديال الحامض مع نص كاس ديال هذا ديال العسل الحره مع 4 ديال الفصوص ديال الثوم. وطبعا الا بغيتوا تزيدوا الكميه غادي ديروا 8 ديال الفصوص ديال الثوم، كاس عسل، نص كاس ديال هذا ديال الحامض. والا ما كانش عندكم المشكل ديال المعده غادي ديروا كاس يعني كاس عسل كاس حامض 8 ديال الفصوص ديال الثوم، ولا نص كاس عسل نص كاس ليم و4 ديال الفصوص. غادي نطحنوهم في المونيليكس مزيان يطحنوا. ملي يطحنوا غادي نديروهم في قريعه من الصباح للصباح. غادي نديروا معلقه بحال هكذا في نص كاس ديال الماء. ملي نحطوها في نص كاس ديال الماء من الاحسن يكون دافي شويه، ونحركوه مزيان ونشربوه على معده فارغه. ومن الاحسن يكون هكذا مع صلاه الفجر. علاش؟ باش نرجعوا نعسوا ملي نوضوا على الفطور نيشان. صافي تفهمنا. يعني مع صلاة الفجر ولا في الصباح، يعني اول حاجه ديريها يعني على معده فارغه، ضروري ما تكونيش واكله حتى شي حاجه. يوميا هكذا راها رائعه والحمد لله. وهاد الوصفه هذه راها مجربه ولله الحمد. نتمنى من الله تجربوها وتلقاو عليها الشفاء ان شاء الله. اللهم رب الناس اذهب البأس اشفي انت الشافي لا شفاء الا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضى المسلمين. هاد الوصفات هادو كما قلت لكم انا دائما كنجيب لكم المجربه. هاد الوصفه هذه عطاتها للزوجه ديال الاخ ديالي وهي معتمده عندها وكديرها. اما الوصفه ديال الحليب والبيض البلدي هذيك عندنا في العائله، وحتى هي معتمده عند اختي الكبيره. يعني انا ملي كنجيب لكم شي وصفه طبيعيه بحال هكذا ولا بالاعشاب، ضروري ما نكون مجرباها انايا ولا مجرباها شي وحده من العائله ديالي اللي فيها الثقه. ونتمنى من الله تستافدوا من هذه الوصفات اللي راني كنعطيكم.
وبارطاجيوهم في المواقع التواصل الاجتماعي، لان كما كنقولوا الدل على الخير كفاعله. والله يجيب الشفاء لكل واحد. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. وما تنساوش اني احبكم في الله. ونقول هادو اللي عاد راهم يدخلوا معايا جداد، نقول لهم الله يجازيكم بخير والله يجعلها في ميزان حسناتكم. ونتمنى من الله نكون عند حسن الظن ديالكم كاملين. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.